قوم يما حميد، شوف منو على الباب. يلا هسه قايم، يلا. قوم ابني قوم، لا تخلي العالم تنتظر. يلا. اوهو يما، هذول بنتك وجهالها اجوا. اوهو يما، هذول اجوا هسه يقلبون البيت قلب علينا. خلهم يجون وليدي، خلهم يجون. هلا بيهم، هلا بيهم، هلا بيهم. خال بركة البيت، خلي يجون عادي، ايش عليهم؟ هلا بيهم وليدي، هلا بيهم. اجوا بعد شو نسوي؟ عليك يما، عليك يما. يريد كليتش يروح على اليسار، يريد فلوس يروح على خال. على كيفكم، على كيفكم. كل عام وانت بخير. انت بخير بنيتي، انت بخير، عيدك مبارك. الله يسلمك. شلونك؟ شلونك؟ اخبارك؟ صحتك؟ والله شلون تمام، الرجال؟ الحمد لله شلونك؟ زين. اخويا شلونك؟ كل عام وانت بخير. انت بخير حجي، ان شاء الله من العايدين. هلا يما، هلا. كل عام هلا وانت يما. بخير يما. هلا يما، شلونك يما؟ شو اخبارك؟ انت بخير ان شاء الله. يا والله عمري. ما اشتقت لك يما. يا عمري، يا عمري، يا عمري بنيتي، شلونك انت؟ شو والله اخبارك؟ الحمد لله زينة. شلون الجهال؟ شلونهم؟ شلون ابو والله ما الجهال؟ شاء الله شلون؟ عليهم زينين. ابو الجهال شلون زين؟ والله الحمد لله. حياتي، حياتي بعد روحي. اخباركم انت؟ والله الحمد لله حياتي. أخبارك؟ والله يبا الحمد لله، انتم والله شلونكم؟ مشتاق. اخباركم؟ شلون الجهال؟ شلونهم؟ والله الحمد لله زين. شلون بيتك الاهل؟ والله ما شاء الله عليهم زينين. تعالوا يما، تعالوا يما. هلا وليدي، هلا، هلا بيكم وليدي، هلا روح بيكم. على جدكم، خلي يعطيكم هلا وليدي. تعالوا حبيبي، تعالوا، شلونكم؟ روح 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 على جدكم، شلونك؟ خلي يعطيكم تعال. ألف عافية. تعالوا نعطيكم فلوس، تعال. هلا وليدي، هلا وليدي. ها كليرة، ها. لا تنكلبون، آه، ولوا على شلون؟ كيفكم. ها خذي. تعالوا يم جدكم. روح على جدكم. تعال، تعال بنات، تعال، تعال بنات، على كيفكم بنات، على كيفكم، على كيفكم، خليني اطلع لكم فلوس يا حياتي، حياتي انت. على كيفكم، مو هيك، مو هيك بنتي، مو هيك، على كيفكم بنتي، على كيفكم. قلم البيت على عادي ما عليه شيء، ايش فيك يا معود؟ على كيفكم. تعال، تعال وليدي، يلا روحوا وليدي، يلا، يلا روحوا وليدي، روحوا العبوا هناك وليدي. روح روح هناك. ولكم كافي، تعبتوني، فطرتوا قلبي، سكتوا سكتوا ايش قد. يما وين رجلك؟ والله يما رجلي نشط. وين نشط؟ نشط على المازنجر وعلى الفيس وعلى الانستغرام وعلى الواتساب وعلى اي وضع طيران. يا يما الله يساعدك عيني. اي والله يما ما ادري ايش اسوي. اي يما الله يساعدك، الله يساعدك. اي والله يما ما أدري إيش أسوي. ليش على كيفكم، على كيفكم، فطرت قلبي، فطرت قلبي. وليدي على كيفكم، وليدي على كيفكم، امكم هاي، امكم يا وليدي، امكم هاي يا وليدي، امكم هاي يا بناتي، تعالي ليش، تعالي بنيتي، يلا روحي بنيتي، روحي العبي، روحي العبي. شو القصة بنيتي؟ هذا بيت جدهم هذا. يما ما خلي شفت يلعبون. من سوى بي. خلي يلعبون بيت جدهم هذا حبيبتي. اي يما ادري بيت جدهم، بس هم قالوا لي خذينا على حديقة الحيوانات ويريدون يشوفون الشاذي. كان ما وديتيهم. عليم اقص بطايق واصرف فلوس، قلت اجيهم يشوفون خالهم. تعالوا يما، تعالوا شوفوا خالكم، تعالوا سلموا عليهم. ولكم عوفوه، هذا مو شاذي، عوفوه، مو هيك يما، مو هيك. يلا بنتي عوفوه، عوفوه. عوفوه خالكم هذا، خالكم. بطير ايش هيك؟ شنو انت جايبين تيلين شنو يعني؟ والله قلت ودني من بيت جدهم يعيدون، شو اسوي؟ خيي شو قبل شهرين كان عندك شهر اثنين، شو هسه صار اربعة. خويا هو من صعدت بالكي اختلطت عليه الاوراق، هسه راح اسوي لهم فرز وعديت واطلعهم. شنو اللي عندك ما ترسين عينك؟ يا ولد تشوفين تجيبيني وياك؟ يمكن والله، يمكن نزلوا من الكية وياهم على الواس الجهال واجوا، ما ادري. ابدا. اوه هذا ابوي شلونك؟ كل عام وانت بخير. هلا بنيتي. حجي صحة وسلامة. شلونك؟ على راسي بنيتي. شلونك ام محمد؟ هاي.